شو صاير معك؟ رحت لعند كرم. رح تفهميني لما رح اقول لك انه يعني رغم كل شيء صار ما عم استوعب انه اقرب حدا الي بحياتي يعني ما يكون موجود بكره. شو هالدنيا هي؟ فجأة بتنقلب وبصيروا رجليها فوق وراسها تحت. وشو قال لك؟ ما حكينا أصلاً. أنا ما كان بدي أروح لعنده، بس ما لقيت حالي غير جنب بيته. بس ما عرفت شو بدي أقول له، ما عرفت. لفيت ورجعت، ما حكيته ولا شفته. معك حق تقول إنه الحياة غريبة والناس بتتغير، مزبوط. بس أنا محلك ببعت له message هلا هلا هلا، ابعت له message وقول له كل شيء بقلبك، كل شيء عم بتحس فيه وعم بتفكر فيه اكتب له إياه هون. وبعرف إنه كرم غلطان كتير معك، بعرف هيدا الموضوع، بس برأيي ما تحط كل الحق عليه، لأنه في طرف ثالث، والطرف الثالث هو مرة، والمرة بس تحط براسها بتخرب. بس انت وكرم يعني علاقتكم مش علاقة سنة وسنتين وثلاثة، علاقة سنين. أنا اللي بعرف قد إيه أصحاب انتو، أكتر من الأخوة يعني. والأخوة بس يتخانقوا بيرجعوا بيتصالحوا. فما بقى تزعل وتعصب حالك وتنقهر، لأنه بكرة بتشوف العلاقة حترجع تزبط أنت وياه. بدي إياك بس تروق، روق please كرمالك. Okay؟ آسف كثير على اليوم. Don't worry.